والد. إخراج علاء الدين رحيم. ترجمه إلى العربية مصطفى محمود. مهندس الصوت قاسم دهلوي. أشرف على الدبلاج أحمد عزيز. لقد ضيقت الخناق عليه، فأغلقت المعابر والأنهار ومراسي السفن على ضفتي دجلة، وضعت المدافع عند الساحل والقوارب برجالها المقاتلين عند النهر. سهرت الليالي حيث أن المعزول المحاصر لم يكن له مفر ولا قدرة على تحريض الآخرين. غير أنه هرب ليلا إلى هرثمة بن الأعين الذي أحضر له سفينة من قبل، وعلمت أن عملي قضاء وقدر. ولا جدوى للهروب أبدا، إذ إن كل الطرق قد سدت أمامه، وإن رجالي الذين نصبتهم بين الساحل وبوابة خراسان ومنطقة صراط ألقوا القبض عليه في بستان موسى. لقد أخذ يتشبث بمختلف الأحابيل والسبل لإنقاذ حياته، فعرض 100 جوهرة على رجالي، كل واحدة منها تقدر ب100,000 درهم، إلا أن رجالي رفضوا ذلك لأن الله شاء أن يستسلم لنا، وعندما نزل عليه غضب الإله الجليل كان مصيره القتل. والآن أكتب إلى أمير المؤمنين حفظه الله أن ليس في هذه الديار أحد يدعو للفوضى أو مفسد يعبث في الأرض، الكل يسمع والكل يطيع. كتب ببغداد في يوم الأحد ل4 بقين من شهر محرم عام 198، طاهر بن الحسين.
من قتل محمدا؟ غلام قريش. قريش؟ قريش وهو من أسرة طاهر. ضربة سيف كانت على خده. قبل موته كان قد بارز قاتليه. أراك قلقا. صبيحة الانتصار، وقت الفرح والسرور. لم لا أكون قلقا يا فاضل؟ لماذا؟ إن محمدا كان أخي. أيها الأمير، لم يمر وقت طويل إذ كان محمد يدعوك إلى الاستسلام بذل وهوان، وكان يقصد بذلك لجوءك إلى بلاد الخاقان. تذكر أيها الأمير، تذكر. أريد الفرار، أريد الفرار، أريد الفرار من هذه الكوابيس الموحشة. الأفضل لك أيها الأمير أن تبقى بين رجالك وجندك الأوفياء في خراسان. إن نصرك الله في ذلك فستظل أميرا سعيدا، وإن انتصر عليك محمد فالعزة لك أيضا. كيف عندما تسود خراسان الفوضى ويساورني القلق؟ شيغويا يرفض عصا الطاعة، والخاقان حاكم التبت يتجاهل أوامرنا، وملك كابل يستعد لمحاربتنا، وملك أترار لا يدفع الخراج بل يثير الأتراك ضدنا. لا يا فاضل، لا. البقاء في خراسان وفي مثل هذه البلاد المضطربة وهذه الظروف العصيبة يعني النقش على الرمال. إن محمدا سيستولي على خراسان ويقتلني لا محالة، إذ إنني وليد خادمة وهو ابن لزبيدة كبيرة قريش. حقده علي عظيم ومنذ القدم. هل هناك حل غير مغادرة خراسان واللجوء إلى ملك الأتراك؟ قل لي يا فاضل. أيها الأمير، الخيانة لا تدوم. اعمل بنصيحة فضل الذي يحبك ولا تتجاهلها أبدا. لا تغادر خراسان أبدا. إن تذهب إلى محمد تكن عبدا له، وإن تلجأ إلى الخاقان تكن منكسرا ذليلا. وأنت ماذا تقول؟ ماذا تقول؟ ماذا أفعل يا ابن سهل؟ قل لي كيف أخرج من هذا المأزق يا فاضل؟ اكتب إلى شيغويا والخاقان وانصبهما حاكمين على ولايتيهما، وعدهما بأنك ستكون حاميا لهما، وابعث إلى ملك كابل شخصا يحمل إليه الهدايا، وامنحه منطقتي باج وساوسالي، وافعل هكذا مع باقي الطغاة والعصاة في ولاية خراسان كي تعيش فيها بأمان واستقرار.
وعند ذاك بادر إلى مكافحة رجال محمد. إن انتصرت تكن خليفة، وإلا فأرض الله واسعة. وفي حال التجائك إلى الخاقان أو غيره لا أحد يلومك على ذلك. إذا فنعيب البوم ذاك كان لقتلك يا محمد. كنت تريدني عبدا ذليلا. لقد سمعت أن زبيدة أعطت علي بن عيسى سلاسل فضية لتكبيله. إلا أن الحظ لم يحالفك يا أخي، فبالأمس قد وضعوا رأس ابن عيسى عند سريري، واليوم رأسك أنت. أين زبيدة الآن يا محمد؟ إنني لم أكن أريده مقتولا. لا، لم أكن أريد. لا تحزن أيها الأمير، فقد شاء الله أن يحدث ذلك كفاك يا فاضل، ولا تتحدث عنه أكثر من هذا. يا فاضل، سمعت أمس من خلف قلاع كوشك صوتا كان حزينا جدا. سألت عنه، أخبروني بأنه رجل من أهالي بخارى يقرأ أشعارا بلحن حزين. في بخارى الكثير من هؤلاء القراء، وتلك أنشودة حزينة يقرأها هؤلاء تخليدا لذكرى الشهيد سياوش، يقرؤونها كثيرا. بالأمس كنت أفكر بالاستيلاء على العراق، واليوم تراني حزينا على قتيل بغداد. أخبر القارئ البخاري ذاك ليحضر ويقرأ في ذكرى سياوش كي أبكي على ذلك العزيز. انصرف يا فاضل ولا تتمهل. كيف يحترق ألما وينوح عليه في حين كان محمد ينوي قتله؟ لكل هنا قلب ذو قسمين، قسم من دموع وقسم من حجر، وهذا ضرب من الجنون لا شك أنه سينساه. خراسان ليست لي وبغداد بيد طاهر، ومع ذلك فأنا... أنت ماذا؟ أنا لا أظن أن الهدوء يدوم. وأنا كذلك يا أخي. ماذا نفعل؟ العراق بحاجة إلى قائد محنك، وطاهر مقاتل شهيد، لكنه لا يصلح للحكومة. إذا من الذي سيحكم بغداد؟ أنت. أنا؟ نعم. بغداد في أيدي بني العباس الذين يؤيدون محمدا المعزول.
محمد ليس موجودا. أبناء أعمامه موجودون، أولاد المهدي والمنصور وإبراهيم وغيرهم. في الكوفة والبصرة والحجاز يحكم العلويون، وفي الشام أولئك الذين ما زالوا يؤيدون على أبي سفيان. ليس هناك خوف من بني العباس أبدا، إذ إن أحدهم ما زال في الحكم، بل خوفي من آل أبي طالب، هؤلاء الذين ينتفضون من كل جانب. لقد أعدنا الهدوء إلى خراسان محبة بأولاد علي يا فاضل. علينا تنفيذ مثل هذه السياسة في الحجاز والعراق أيضا، وسأطلب من أمير المؤمنين أن يدعو علي بن موسى إلى مرو ويوليه العهد. يا فاضل، ما هذا إلا انتزاع الخلافة من بني العباس. هدئ روعك يا حسن، هدئ روعك. الفضل ليس أقل من أبي مسلم الذي نقل الخلافة من طائفة إلى أخرى. أحقا أنت من محبي أولاد علي يا فضل؟ إنني من محبي الفضل يا حسن. علي بن موسى؟ لا أصدق ذلك يا فضل. أتريد أن أوليه العهد؟ أصحيح ما سمعت؟ سمعت صحيحا أيها الأمير. سيتولى العهد فترة وجيزة جدا ليقتلك الله يا رجل. إنني ما قتلت أخي حتى أسلم اليوم زمام الأمور إلى أولاد علي. قتلني الله. إن تنفذ ما أقوله لك أيها الأمير سوف لا تخرج الخلافة من يدك ولا من يد أولادك. لا يا فاضل، إن عبد الله ليس بذلك السخاء كما أنت تتصور. إنني أعرف مدى كرم هؤلاء أكثر منك، ولكن أن أقوم بترك الخلافة لأولاد رسول الله فمعاذ الله. أيها الأمير، إن خوفي هو أن تفلت الخلافة من يدك أنت العظيم. ولكنك أردت مني أن تفكر جليا، إذ إن العلويين يكثرون في الحجاز وخراسان والعراق، وآباؤك انتفضوا بوجه بني أمية ثأرا لأولاد علي. ولكن هم ظلموا كثيرا. إنني أعترف بذلك، وأنت تريد مني أن أكفر عن سيئاتهم وأترك عرش الخلافة هذا لأبناء أبي تراب. لا يا فاضل. خذ، هذا أمر بتعيين أخيك الحسن حاكما على العراق. دعه يرسل طاهر بن الحسين إلى الشام لإخماد الفتن هناك. انصرف يا فاضل. إنني أعتقد بكفاءتك، وأعلم أنك من المحبين.